اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي بقيتو مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وفي تمام الصحه والعافيه. والفيديو ديال اليوم يلقاكم في احسن الاحوال. مرحبا بالمشتركين ومشتركات جدد، مرحبا بكم والف مرحبا. اليوم اللي غنشارك معكم واحد الوصفه بزاف ديال الناس وبزاف ديال المغاربه، اغلبيه كل دار فيها واحد ولا جوج مرض بهاد الترويحه ولا بهاد النزله ولا بهاد الفيروسات اللي كاينين دابا. كنتمنى من الله الشفاء للجميع. اليوم هاد الوصفه البنات اللي جبت لكم زوينه زوينه بزاف بالنسبه للناس اللي عندهم السعله، اللي عندهم العطيس، اللي عندهم نيوفهم كيدوزو، اللي عندهم ديك النزله اللي شدت لهم في الصدر ديالهم وما طلقاتهمش. المهم كاين اللي دوزاتو اسبوع وباقي ما براش كيستعمل الدواء، تمشى دوز ما خلا ما دار وديك النزله قاصحه. راكم عارفينها، راه دازت كل واحد راه جربها، ما يمكنش ما تكونوش جربتوها، الاغلبيه الناس جربوها. كما قلت لكم هاد الوصفه زوينه بزاف، داك الزكام، السعله، ديك الكحه ناشفه اللي عامره، مهم للجميع اللي مراد بالنزلات ديال البرد وداك السوعل الحاد، وحتى اللي كيكون داك السوعل المزمن اللي كيكون هكا مزمن، والاغلبيه الناس اللي كيدخنوا بزاف. اليوم ما تمشيو فين، خليكم مع الوصفه ديالي، تشوفوا الفيديو حتى الاخير وفرجه ممتعه، ونتمنى والله الشفاء للجميع وكل شيء يكون في صحه جيده. مكونات لي بساط وساهلين وموجودين، وهاد المكونات اللي هما طبيعيين. عرفتوا البنات هاد الوصفه رائعه وزوينه، جربوها وردوا عليا الخبر. راه المكونات اللي فيها زوينين زوينين. عندنا هنا واحد البصيله تكون غير صغيره عفوا، بصله صغيره واحد البصله اللي هي صغيره. غادي نضيف ليها ضريس ديال الثومه، بصله تكون غير صغيره ماشي كبيره، حيت كل غنديرو غير قياس اللي غنستعملو في النهار ولا في الليل، هادشي اللي كاين. ولا غدا عاوتاني غديروا ضريس ديال الثومه يكون صغير. طاح ليا من يديا داك الضريس ديال الثومه، ناخذ واحد اخر. ضريس ديال الثومه يكون صغير، ما يكونش كبير بزاف، يكون غير صغير. غادي ناخذ شنو غادي ندير؟ اول حاجه غادي نقي هاد البصله، حاجتي غير بالبصله منقيه. هانتوما بالاخص البنات حاولوا ديروا البصله الحمراء، من الاحسن البصله الحمراء هي اللي كيكونوا فيها منافع كثيره. بالنسبه للبصله والثومه راه انتي بيوتيك طبيعي ورائعين بزاف بزاف ديال الوصفات، رائعين بزاف انتي بيوتيك طبيعي. البصله والثومه غناخذ واحد الزلافه، غادي نحك داك الضريس ديال الثومه هكا. انا عندي الضريس ديال الثومه بحال كارم شويه، وغادي نضيف ليه هاد البصيله هادي حتى هي غادي نحكها في الحكاكه الرقيقه من الاحسن، حيت حاجتي في داك العصير ديال ديك البصله يكون كتير. الا حكيناها في الغليظه ما كيهبطش داك العصير بزاف، من الاحسن في الحكاكه الرقيقه نحكوها مزيان ونصبروا معاها حتى نحكوها كامله. هنايا البنات غادي نحكو داك البصله، حكيت داك الضريس ديال الثومه مع بصله ديك البصله صغيره بحال تفرقات وتحلات، ولكن غادي نحكها تقريبا كامله. هنا البنات هاد الوصفه هادي يمكن لكم ديروها حتى لوليداتكم الصغار، الا قدروا يشربوا هاد الخليط هذا راه زوينه ليهم، ما غضرهم ما حتى شي حاجه، حيت البصله زوينه بزاف، كنطيبوا بها كناكلوها عادي. البصله زوينه بزاف، هي والثومه رائعين وزوينين، هما على شكل انتيبيوتيك. انا بقاو لي داك القشور هذاك ما بغيتش نحطهم، صافي حكيت غير شويه، غادي يوفي لي الغرض، غادي يكفيني. هنا البنات غادي نضيف المكون الثالث اللي هو حتى هو زوين ورائع، نزلات ديال البرد يطرد الميكروبات، زوين حتى هو. شنو هو المكون الثاني؟ هو الزعتر البنات، او راه الزعتر دا عندي داك الزعتر البلدي زوين. غادي ناخذ واحد شويه، غنحيد منه دوك العويدات وغنحكو غير بين يديا. كانت عندكم نتوما الزعتر محكوك مطحون في الطحانه طاحنينه ودار في شي قريعه يمكن لكم ديروا، انا هنا كانت ساله ليا درت غير هذا باش ما نطولش معكم الفيديو عن الطحن وداكشي، حكيته غير بين يديا. المكون الرابع العسل الحر، الا كانت عندكم العسل الحر كان احسن، ما كانش يمكن لكم ديروا غير هذاك العسل اللي كتاخذوا من المتاجر الكبرى، ولكن الا كانت العسل الحره من الاحسن تبقاو تاخذوا داك شويه ديال العسل الحر تخليوه في الدار هكا كنزلات ديال البارد بزاف ديال الحوايج. كان شي واحد كضرو كرشوره العسل الحر زوينه. ومن عندي هاد القريعه هادي كنحافظ عليها غير هاد الوصفات هادو، ملي كيكون فينا نزلات ديال البرد ولا شي واحد ضراتو كرشو كنعطيه العسل الحر، راه زوينه بزاف. طولت عليكم شويه لكن ماشي مشكل. غناخذ قياس واحد المعلقه هكا شويه ديال العسل وصافي، وغادي نديرو هنا من بعد ما غادي ندير هاد الشيء. هاد المكونات هادو بربعه غادي نخلط الخليط ديالي، غادي نخلطو
وغادي نخليه نحاول نخلط دوك العناصر مع العسل. اللي راكم عارفين البرد كتكون شويه بحال قاصحه. غنخلط مزيان تينسجموا العناصر، وغادي نحاول ان ما نضيع حتى شي حاجه، واخا حتى شويه ديال العسل راه حيدته. غادي نجيب البلاستيك غذائي وغادي نغطي على هاد الجبانيه عفوا، وغادي نخليها لمده ديال 15 دقيقه حتى ل 20 دقيقه. ما تخليوهاش عريانه، من الاحسن غطيوها وغادي تخليوها واحد 20 دقيقه ولا 15 دقيقه ماشي مشكل. هنايا البنات غنخليها ونرجع معكم من بعد ما كنكونوا خلطناها مزيان باش نسجموا ليا العناصر. هنا من بعد ما خليت هذيك 15 دقيقه غادي ندوز، غادي نحل البلاستيكه وغادي نحيدها. وحاجتي انا ما غاديش ناكلها هكا بالعاشق، لا البنات انتما غتشوفوش غادي ندير ليها. غادي ناخذ واحد الكويس ديال الماء يكون دافي، نص كاس هكا ديال الماء يكون دافي. وحاولوا ما تكتروش الماء باش اللي ما عجباتوش المذاق ديالها يكون غير شويه ديال الماء مركز تشربوها كامله. هنا غنخلط عاوتاني مزيان، وغادي نجيب كويس ديال الماء نص كاس ولا ربع كاس ديال الماء دافي، وغادي ناخذ الصفاي وغادي نحطو على الكاس وغادي نصفي دوك المكونات. راه وصفه كيما قلت لكم راه خطيره، جربوها وردوا عليا الخبر. وغادي نصفي هاد المكونات هادو في داك الماء اللي كيكون دافي، ما يكونش الماء غليان وما يكونش الماء بارد من روبيني. من الاحسن الماء يكون دافي، حيت العسل الا درناها مع الماء بارد ما كتعطيش المفعول ديالها، مع الماء دافي كتعطي المفعول زوين ورائع بزاف. ودائما العسل ملي تاكلوها هكا ما تشربوش عليها الماء، باش كتخليوها دير دوك باش دوك الفوائد ديالها كيبقاو لكم في المعده ديالكم هكا. من الاحسن انا ما خليت حتى شي حاجه، صفيت كلشي وكنبرك مزيان بالمعلقه باش نهبط ديك العصاره ديال البصله وديال الثومه وداك الزعتر باش ما تبقى ليا حتى شي حاجه. هنا البنات من بعد ما كان نعصر مزيان كنخلط داك الكويس، كنخلط داك الخليط مزيان اللي درت، نخلطو هكا مزيان. كنتحصل على واحد العصير اللي داير هكا نتوما كتشوفوا. غادي تسولوني بالنسبه للطريقه ديال الاستعمال ديالو. اول حاجه هاد الوصفه هادي نديروها غير من الليل تنبغيو نعسو. قبل ما نعسو بديك 15 دقيقه 20 دقيقه بنوجدوها ونحطوها، نبغيو ندخلوا للفراش كنشربوها. ما تشربيش عليها الماء بصفه نهائيه، ما تشربيش عليها الماء دائما. هاد الوصفات هادو ما تشربوش عليهم الماء، شربتيها خليها وسيري تغطي ونعسي في بلاصتك ونعسي، وان شاء الله غتولي لاباس. كتحيد لك داك الرعشه، داك الرجفه ديال البرد. المهم وصفه كتحيد لك داك الزكام، ما كتبقاش داك العطيس داك العينين اللي كيدوزو. المهم اونتيبيوتيك طبيعي وزوين. دوموها البنات 3 ايام، راه غير من النهار الاول كتصبحوا لاباس. دوموها 3 ايام وردوا عليا الخبر. نتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم ولا الوصفه ديال اليوم تعجبكم وتطبقوها وتردوا عليا في لي كومونتير. وبسلامه عليكم، والى وصفه ان شاء الله تكون حتى هي زوينه اللي غادي تنفعكم. وبسلامه والى فيديو لاحق ان شاء الله.